السلام عليكم اصدقائي وصديقاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة وسلامه يا ربي. اليوم جيت معاكم بطريقة تحضير. السلام عليكم اصدقائي، السلام عليكم اصدقائي وصديقاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وتكونوا بصحة وسلامه يا ربي. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معاكم واحد شليضه كطلع مزيونه غزاله كتحمر الوجه. ودابا نمشيو للمقادير وطريقه التحضير. اصدقائي وصديقاتي، كنوجد شليضه بغيت نشاركها معكم اليوم ان شاء الله. مع كيف كتعرفوا حنايا في الفصل ديال الربيع، الفواكه والخضر الحمد لله موجودين وطريين ما شاء الله. المهم اللي عندكم نتوما في الكوزينة ديالكم من الفواكه والخضر استعملوهم. انا هنايا حبيباتي استعملت كيف كتشوفوا الخس بجميع الانواع ديالو، ال mangue، اناناس، avocat، l'haricot، اللوز والبسباس، واستعملت ايضا فرامبواز التوت الاحمر، واستعملت tomate cerise، وهذا خيار صغيور. خيار بصراحة عمرني ما شفتو، اول مرة كنشوفو هو هذا خيار صغيور. ودابا حبايبي غادي نمشيو لطريقه التحضير. La sauce اللي غادي نحتاجو هاد الشليضه ديالنا، احتاجيت الزيت والحامض وشوية معلقه ديال الخل ومعلقة ديال العسل ومعلقة ديال المطاط ومليحه وابزار. خلطتهم مع بعضياتهم مزيان كيف كتشوفوا. ايوا وصافي، وغادي نقدم الشليضه ديالي مع la sauce بالصحة والراحة. يلا حبايبي، نتمنى ان شاء الله انكم تجربوا هاد الشليضه هادي وتردوا عليا الخبار في التعاليق. بهذا حبايبي كيكون الفيديو ديالي ديال اليوم وصل للنهاية ديالو. خليتكم على خير، السلام عليكم.